السلام عليكم، j'espère que تكونوا كامل ملاح. انا نوجد في البسكوي للقهوة، حبيت نشاركه معاكم. هنا درت حبيبه بيض، درت مغرف صغيرة la vanille، درت un demi-verre تاع سكر، خلطتهم très très bien. هنا زدت نص تاع رايب، اللي ما عندهاش رايب دير yaourt nature، اللي ما عندهاش دير اللبن، واش حبيتو الحليب. هنا درت تاني un verre، un demi-verre تاع الزيت، un demi زدتلو un doigt. المهم كاس ما تعمروش حتى للفم وخلاص، نقصو 3 doigts ولا. زدت درت هنا زوج مغارف تاع زوج كيسان تاع فرينه. هنا درت الكاس الاول ودرت la levure. Normalement ديرو deux paquets، انا عندي واحد نص واحد paquet درتهم، معليش. نخلطوها très bien. من بعد نزيدو الكاس الثاني تاع الفرينة. اللي عندها zeste citron دير zeste d'orange. هنا ليا الكاس الثاني تاني ديروه، خلطو très bien تولي une pâte ثقيلة. شوفوا كي راهي ثقيلة. من بعد نزيدو لها نص كاس نتاع الماء مغلي، ماء سخون. شوفوا كي تولي جارية دوكا. المهم les mêmes mesures تاع هذاك الكاس كيلو به كلش. شوفوا كيفاش ولات. دوكا نديروها في ال plat، الكوشة راهي تسخن. هنا راني ندير في la confiture، راني نعبص فيها très bien، زدتلها شوية ما باش تولي جارية، parce que هذه خدمتها في الدار راهي ثقيلة، حبات راه حب. هنا راني ندير في القرفه. من بعد تحطوا ال plat تاعكم، ديروا la moitié وديروا شوية هذيك la confiture، دخلوها في الكوشة وتعاودوا تخرجوها، غير تبدا تواسي تطلع même pas ما تنشفش. انا خليتها نشفت، نسيت روحي كنت نهضر ونتشاتشي. غير شوية ديروا لها la confiture، خرجوها ديروا لها la confiture وعاودوا دخلوها. هنا درت les pépites تاع الشوكولا. هنا عاودت خرجتها وزدت درت لها la moitié اللي بقات لي، خليتها نشفت. هي normalement ما تنشفش كامل هاك. دوكا خلاص هذه la deuxième couche، راني نديرها في la confiture من الفوقه، تجي مليحة، تجي تنصرط في الفم surtout كي تبرد. هنا كملت خليتها طيب، وراني نستيكي شوية هذه مور الفطور. غسلت دوك المهنات، راني نجوز، هي راهي طيب وانا راني نكمل في كوزينتي. كي نصيب الوقت نبروفيتي، parce que الوقت ما راش يكفينا، تخدمي حاجة وتقعد حاجة، تنقي حاجة تعاود تتوسخ حاجة، وحنا رايحين. هنا ستيكيت هاد ال bar هذا، حاطه فيه ال micro-ondes، ستيكيت ال micro-ondes. كل خطره نستيكي حاجة باش ما توسخليش الكوزينة. وهي راهي طيب، درتها طيب. حنا عندنا الغبرة بزاف. هنا potager تاني كملت نقيتو، غسلت الماعن، راني ستيكي. وكل ما ستيكيناش كل يوم كيف كيف. هنا خلاص طابت، كملتها، رشيت لها شوية، درت لها la confiture من الفوق، رشيت لها شوية كاوكاو effilé. دوك نزيد ندير لها sucre glace ونخليها تبرد ان شاء الله. انا نروح نريح، كي نوض نشرب قهوتي، عندي باش نشرب قهوتي. يعطيكم الصحة. شوفوا كيفاش جات، surtout كي تبرد تتفتت وتتبسس.